السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه، احوالكم طيبة؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو. اليوم غادي تشوفوا فاطمة لابسه واحد العباية بال pli creux، donc عباية بال pli creux ولكن كتجي لداخل، اللي كتحاول ما تماركيش la taille ديال السيدة surtout المحجبه. donc ان شاء الله العباية كانت تحت طلب. كنشكركم على الميساجات ديالكم، على التعليق ديالكم، على الدعاوي ديالكم. صراحة الله des fois كنشوف شي دعوه كتدمعني صراحة، لانه فعلا حنا كلنا محتاجين للدعوات. والله يسهل علينا وعليكم والله يعطيكم الخير. donc شوفوا فاطمة معايا اليوم. هانتوما قبل ما غادي نخليكم مع فاطمة، عرفتكم غتسولوني على ال cape. هاد ال cape ديما كتشوفوني لابساه surtout في وقيته ديال البرد، لانه صراحة صوبتو شي 4 سنين هادي، 4 سنين قبل كورونا، 4 سنين هادي. donc هانتوما cape très simple البنات، وهادو راه الجيوبه، كتشوفوا هاد ال partie هادي راه الجيوبه، ها هما السناسل كيف ما كتشوفوا. غنشارك معكم ان شاء الله تعالى. وكيتلبس ب deux faces، كيتلبس ب deux faces وزوين صراحة الله ومريح، وما كيماركيش حتى هو la taille، وفي نفس الوقت كيعطيك واحد كيعطيك بلي لابسه بزاف ديال الحوايج وانتي لابسه غير une seule pièce. donc ان شاء الله غادي نشاركو معكم في هذه السيمانة نيت ان شاء الله تعالى الا بقينا في الحياة. gros bisous. بسم الله على بركة الله. اول حاجة الموديلات اللي كنتو شفتو في الفيديو السابق كانوا حتى ل 3 XL، double XL، ال XL، صافي. donc هاد الموديل هذا اللي لابسه فاطمة اليوم كيلبس L وال XL، صافي. دابا مفاهمين، حيتاش ال métrage غادي يختلف واحد شوية، غير واحد شوية ماشي بزاف. donc الموديل كيف ما شفتوه غادي نشاركو معكم ان شاء الله يا ربي. والبنات سموحاتي لا سهيت في شي حاجة وما وريتهاش لكم، الله يعطيكم السر، راه سبحان اللي ما ينسى واللي ما يسهى، صافي. بسم الله. donc اول حاجة انا في الموديل الاولاني كنت فصلته في 2 متر ونص، 2 متر ديال العباية ونص متر ديال الكمام. هذا عندي في الثوب ديالو 2 متر و30 فقط. donc شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ نص متر، غادي ناخذو غادي نقطعوه هو الاول كيف ما كتلاحظوا. هاد نص متر اللي غادي نقطع هو الاول هو ديال الكمام. كنقاد الثوب ديالي مزيان، داك نص متر كنقادو مزيان. هانتوما كيف ما شفتوا غنمشي للجهة الاخرى باش نقادو، عاد باش نجي نقطع. هانتوما donc كنقطع، كنعاود نقول لكم كنقطع نص متر، نص متر خاصو يجيني في الكم. هنا بدلت المقص، هذا المقص كيجيني زوين، هذا ديال ماما كنسرقوا ليها. donc كيف ما قلت لكم الا عندكم 2.5 كتاخذوا نص متر كتخليوه لكم الكمام، وكتفصلوا في 2 متر الكسوة ولا العباية. الا عندكم 2.30 كتاخذوا نص متر ديال الكمام، والما تبقى هانتوما غادي تطويوه على العرض كيف ما كتلاحظوا. الحاشية غادي تجي الفوق، صافي مفاهمين. كان عندكم 2.5 نفس العملية غادي تطبقوها، كان عندكم 2.30 نفس العملية غادي تطبقوها. ما زدت هنا والو، ما نقصت هنا والو. كنطوي الثوب ديالي على 2، من بعد كنطويه على 4. الحاشية كتجيني الفوق، كنعاود نقول لكم الحاشية كتجي الفوق، صافي. في هذا الموديل من بعد ما كنقاد الثوب ديالي كنجي لسطح العمل ديالي كنسطرو. من بعد كنقطع كيف ما كتشوفوا معايا. هنا البنات الدان مع المقص كيجي شوية صعيب في التقطاع، donc تنقطع 2 morceaux ب2 morceaux. الحاجة اللي جاري بها العمل، sinon اللي عندها المقص ديال الضو تقطع بالمقص ديال الضو، اللي ما عندهاش راه بلاش، غاتكيبي راسك بلا مقص ديال الضو. كلنا بدينا بلا مقصة ديال الضو، بدينا غا بشوية بشوية، صافي. دابا غادي تسمعوني مزيان في الموديل. وكيف ما شفتوا القطعة ما جاتنيش فوق الصدر ديالي نيشان، ما جاتني الفوق، d'accord. donc كنعبروا فوق الصدر، ماشي على الصدر، فوق الصدر مثلا بواحد 10 سنتيمتر، وكنحطوا traçage ديالنا، صافي. واضحين هنايا ياك؟ الا بغيتو نفس الموديل كنسطرو فوق الصدر ماشي على الصدر، صافي. اي من بعدها كنقطع. دابا غادي ناخذ ال morceau اللي قطعت، غادي ناخذ الجهة المحلوله، ال morceau اللي كثير عندي غادي نطويه، غادي نصيفطو لديك الجهة، ما عندي ما ندير به دابا. غادي ناخذ هاد الجهة هادي غادي نقادها مزيان، نسرحها، لانه des fois كنعرفوا بلي الفودان ولا الدان كيجي شوية صعيب في الطوية. donc هنايا لاحظت بلي هنايا عندي جاني شوية معوج، غادي نقادو بمسطره زاوية قائمة ولا بمسطره ديال درهم، غير تنقاد هكذا. اي صافي. من مورها غادي نجي نعبر 6 سنتيمتر، 6 سنتيمتر كنسطرها. مورها مباشرة غادي نجي باش نطراسي 2.5، كنطراسي 2.5. من بعد كنسطرها. من بعدها مباشرة كناخذ morceau ديالي الرابع، كيف ما كتلاحظوا كنحطو على السطر ديال 2.5، كنحطو فوقو. اي دابا مباشرة غادي نجي باش نحط العبارات ديالي، والعبار ديالي غادي يبدا من البلاصة المسدوده. donc هنايا كنحط الكتاف ديالي كتاف عادي، مثلا انا عندي 40، كنطوي السنتيم ديالي على 2 زائد سنتيم ديال الخياطة وكنحطها. مثلا عندي 42، كنحط 42 زائد سنتيم ديال الخياطة. هنايا غتجي نيشان، انا عارفه في العبار ديالي بلي عندي في الصدر 32 ولا 30، كنجي كنحط العبار ديال الصدر ديالي. مثلا انا عندي 30 كنحط 30، عندي 32 كنحط 32 bien sûr زائد سنتيم ديال الخياطة. هنايا من جهة الكتاف كنطيح بالمستقيم ديالي بطباشير كيف ما كتشوفوا. صافي. هنا 30 راه مازال غادي نريغليو العبارة البنات. صافي. هنا فاش كنعرف راسي بلي عندي في الصدر 30 كنحط 30 زائد سنتيم ديال الخياطة ولا 32 زائد سنتيم ديال الخياطة وكنقطع. دابا هنا ما غادي ندير دابا والو من غير انه غادي نقطع. صافي. من مورها مباشرة غادي نجي نسرح ال morceau ديالي اللي كيف ما كتشوفوا اللي غادي يكمل ليا العباية ديالي ولا الكسيوه ديالي. donc اول حاجة غادي نديرها البلاصة المسدوده غادي نقلبها لجهتي، البلاصة المسدوده، حيتاش خاص يكون عندي جوج morceau يات يكونوا مسدودين. صافي. ها نتوما لاحظوا مزيان هنايا غادي نمشي غادي نحط ال morceau على ال morceau كيف ما كتلاحظوا، وغادي نعبر الارتفاع ديال الصدر ديالي، الارتفاع ديال الصدر ديالي يعني دابا فوق الصدر، جهة الصدر نيشان ماشي الفوق، الجهة فاش ناخذوا الصدر ديالنا. صافي. واضحة معكم هنايا. وكنسطر لانه كيف ما شفتوا في الموديل كانوا عندي غير جوج صديفات، يعني ما كانتش الهبطه ديال الصدر هابطة، donc كتجي الفوق شوية ماشي لتحت. دابا مباشرة كناخذ ال morceau ديالي الفوقاني قبل ما نكمل الفصاله ديالي. ها نتوما كنطوي ديك الطويه اللي زيدتها كنطويها باش ما تعنكشنيش وباش ما تبرزطنيش في العبار ديالي. ها نتوما كنطويها هكذا وكنجي باش كنحط. لاحظوا مزيان، انا هنايا في هاد ال pli ولا في هاد الموديل بغيت ال pli تجيني كبيرة، نتوما بامكانكم ديروها صغيرة، يعني باش ما كحزتوا هاد ال morceau للجهة المسدوده باش ما كتكون عندكم pli صغيرة. مثلا بغيتو غير قد هكا، مثلا بغيتو 2 سنتيمتر في ال pli، مثلا بغيتو 4، مثلا بغيتو 10. انا هنايا درت 11 سنتيمتر، يعني خليت العرض ديال الثوب ديالي كله وزيدت ليه ال morceau كيف ما كتلاحظوا ياك. من مورها من ديك البلاصة اللي انا حددت فيها ال pli كنجي كنسقط بالمستقيم ديالي كيف ما كتلاحظوا هكذا. انا كنعاود نقول لكم قد ديال ال pli ات اللي بغيتو نتوما، لكم كامل الحرية والاختيار. قد اللي درتو ال pli كبيرة قد اللي كيكون عندكم اتساع في الكسيوه ولا في العباية. من بعد هنا البنات راني تراسيت 21. صافي. من مورها كنجي كنهبط ب4 سنتيمتر. لاحظوا غادي نجي باش غادي نكمل المستقيم ديالي ديال الكتاف. كيف ما كتشوفوا كنحط ال morceau فوق ال morceau ديال اللي غادي يكمل ليا الكسيوه، كنحط الفوق البنات صافي. من مورها كنطراسي العرض ديال الصدر ديالي كيف ما قلت لكم. هنا العرض ديال الصدر ديالنا كنعاودو نطراسيوه. من مورها مباشرة كنجي باش كنطلع طلعه ديال مثلا انا هنايا كنطلع على ال morceau ديالي ب1 سنتيمتر وكنلاقي النقط. هاد النقطة مع النقطة ديال الكتاف كنجي كنقسمها على جوج وكندخل ب2 سنتيمتر ولا ب1.5 على حساب الرغبة ديالكم. من بعد غادي نتراسيو كيف ما موالفه كنتراسي معكم التركيز ديالي. من مورها كنمشي لجهة الكتاف كنحدد 7 سنتيمتر، كنهبط ب3 سنتيمتر وكنكوربي. كنلاقي النقطة ديال التقويره ديال ال col مع الكتاف ها نتوما، وكنجي باش كنقطع. وانا ال morceau ديالي اللي كنت زيدت في ال départ راه مطوي، باقي مطوي ها نتوما، باش ملي نجي نخيط ما نلقاش اشكال، حيت شي لا خليتو ما طويتوش فاش نجي نخيط غادي نلقاه بلي ناقص واحد شوية. انا هنا كنشارك معكم التجارب اللي كنعيشهما البنات صافي. donc من مورها مباشرة كنجي باش كنقطع جهة التركيز ديالي. وهنا البنات هاد la taille راه كتلبس L وال XL. المرحلة دابا اللي غندير معكم اختيارية، بغيتوها ديروها ما بغيتوهاش ما ديروهاش. كنهبطوا ب10 سنتيمتر، كندخل ب1.5 ولا 2 ولا 3 على حسب الرغبة ديال السيدة. ما تفوتيش ليا 3، الا فتي 3 غادي تخسري الموديل. الا ما بغيتيش ديريها، انا في الموديلات الفايتين ما درتهاش. donc هنا بما انه la taille بغيتها تلبس ليا L، donc داكشي علاش درتها صافي. هنا كندخل ومن بعد كنمشي للصفر نيشان كيف ما كتلاحظوا ياك. لاحظوا البنات مزيان، ويلا سهيت في شي حاجة ولا نسيت شي حاجة راه غير سهوا وصافي، راه كنبغي نوريكم ادق التفاصيل. donc هنايا كناخذ طول total ديالي ديال العباية ديالي. الا كانوا للبيع ديروهم يكونوا طوالين، مترو 45 مترو ونص، باش حتى اللي بغات تنقصها داك الساعة ما كاين لا حرج لا والو. هنا البنات فاش كنبغي نعبر الطول total ديالي كيف ما لاحظتوا راه ال morceau ديالي الفوقاني راه حطيته على ال morceau التحتاني ماشي حداه، كنحطو فوقو، كنعتبر انه مخيط باعتبار انه تخيط. دابا كنجي باش كنقطع كيف ما كتلاحظوا. وهاد ال partie هادي ديال الدخلة اللي دخلت راها اختيارية. في الموديلات الاولين البنات اللي شفتوا في الفيديو اللي كنت صيفط المتجر الحرمين راني ما قطعتهاش، مشيت نيشان. هنا قطعتها علاش؟ لانه كيف ما قلت لكم بغيت الموديل يلبس L وال XL، المهم يلبس les deux وفي نفس الوقت ما يجيش واسع بزاف وما يجيش ثاني مقجوج بزاف صافي. كنمشي للجهة التحتانيه كيف ما كتلاحظوا غادي نطلع بواحد 4 سنتيمتر، ب4 سنتيمتر وكنكوربي. هانتوما ما كنبداش كنبدا من المنتصف ديال الكسده وكنجي وانا طالعه لديك 4 سنتيمتر ساهله. دابا غادي نجي نقلب الكسده ديالي كيف ما كتشوفوا، نقلبها غتكون افقية، غادي نحطها كيف ما هي وغادي نحط الفوق على التحت، يعني فوق البياسه. غادي نجي ناخذ ال morceau ديالي ديال نص مترو، كنطويه على 2، من بعد كنطويه على 4، كنعاود القياس هنايا كنلقاه نص مترو، كنطويه على 4، ولكن ما كنزيدش 4 حتى la fin، كنزيد 4 حديت التركيز فقط. الا زيدنا حتى 4 راه غادي خصنا ما هي وما لونها. donc هانتوما كنزيد على 4 داكشي اللي حاجشي به، حاجشي بالتركيز، العبار ديال التركيز. هانتوما راني كنحط، غادي نزيد مازال واحد شوية، كنحط الكسده، كنحط الكسده الثانية فوق من الكسده وكنعبر. هانتوما كتلاحظوا بلي الفوق راه زايد شوية لانه كندير بالاعتبار ديال الخياطة. دابا هنايا غادي نجي نعبر 37. هنا غير كنقاد ال morceau ديالي فقط. هنايا غادي نجي نعبر 37 لانه في الموديل فيه تقيطعه، واصلا نص متر اللي خليت ما غاديش يكمل ليا لكم 50 سنتيمتر، ما غاديش تكمل ليا لكم الا فصلناه على طولو. كنجي نقطع كيف ما كتلاحظوا، كنجي كنقطع جهة المرافق ديالي، جهة المرفق ديال اليد ديالك. هانتي كدوري السنتيم وكتزيدي واحد 6 سنتيم ولا 4 سنتيم باش ما تجيكش العباية لاصقه. ولا بغيتيها تكون sur mesure ديالك راكي غادي ديري الدورة ديالك زائد سنتيم ديال الخياطة. هنايا انا كنعطيكم افكار وانتم لكم كامل الحرية. صافي دابا كنقطع عادي كيف ما كتلاحظوا. والتركيز البنات الا بغيتو تخدموا بالطريقة اللي خدمت معكم بها الكم السابق خدموه، بغيتو تخدموه هكذا خدموه. donc هاد ال morceau هذا البنات اللي تبقى ليا هو اللي غادي نكمل به الطول ديال الكم ديالي. لاحظوا بلي غادي نطويه، الجهة الكبيرة هي اللي غادي تكون الجهة الفوق كيف ما كتشوفوا. كنجي باش كنعبر طول total ديال الكم ديالي زائد 4 سنتيمتر. ديك 4 سنتيمتر هي اللي كطوى في لاستيك، يعني مثلا عندك 60 غادي ديري 64. ودائما حطي ال morceau فوق ال morceau. ها نتوما كنقطع voilà. اي من مورها غادي نجي باش نحل هاد الجهة هادي. البنات الا تبعتوا هاد التفاصيل اللي كنعطيكم راكم غادي تخرجوا في ال modèle exact، ما كاينش المزاح البنات. ها نتوما صافي. هنايا العرض ديال الكم فراس الكم كيكون غالبا 40. دابا غادي ناخذ الكسده ديالي ديال القدام، غادي نجي باش نهبط ب5 سنتيمتر. الا بغيتو ال col يجيكم لاصق على الحنجرة ديالكم غادي ديروا 5 سنتيمتر، بغيتوه يكون واسع شوية غادي ديروا 6 حتى 7، ولكن انا 5 كتعجبني كيجي لاصق. واللي عندها الحنجرة واسعة شوية دير 6 ولا 7 صافي باش نتفاهموا. d'accord البنات. دابا غادي ناخذ هاد المورسوات هادو غادي نقطع منهم جوج مورسوات اللي غادي نفيني بهم ال col، لانه ما عنديش morceau كبير. جوج مورسوات غادي نلاقيهم. وهنا قطعت بلا مسطرة، هنا 2 سنتيمتر البنات قطعت بلا مسطرة. علاش؟ لانه ال col الا كانت شي حاجة من غير ال col راه كنقطع بالمسطره. وني نقول لكم واحد الحاجة قبل ما نجي نخيط، انا كنشارك معكم l'expérience ديالي وداكشي اللي قريت وداكشي اللي جمعت من الوالدة ديالي، ياك. هنايا قبل ما غادي نجي نخيط غادي نمشي نبدل الصباط، نبدلو بديال البلاستيك الا غادي نخدم ال daim ولا ال faux daim ولا الجلد. هادشي اللي لاحظت، حتى انا كنت كنخدمو بالصباط العادي، ولكن دابا لاحظت بلي كيجي اسهل بالصباط ديال البلاستيك. اشنو درت دابا؟ كناخذ الكسده ديالي كيف ما لاحظتوا، كنطوي نص سنتيم، كنطويه للداخل، وكنجي باش كنطوي داك جوج ونص اللي كنت راسيت، وكنجي باش كنخدم. هنا بطأت لكم باش نوريكم هاد المعلومة هادي اللي صراحة الله اكتشفتها مؤخرا. انا كان يصحاب لي بلي غا في الجلد، ولكن حتى في ال daim صراحة الله كتجي الخدمة بالصباط ديال البلاستيك ساهله وماهله. كنت كندير سكوتش صراحة، كنت كنهبط السنينات ديال الماكينة. دابا لا، بصباط ديال البلاستيك كتقضي الغرض بال daim. ناخذ الكسده ديالي الثانية، كنطوي نص سنتيم، كنعاود نطوي داك جوج ونص اللي كنت تراسيت. كنجي كنشوف واش نفسهم، لانه des fois traçage كيكون غير في جهة وحده. المبتدئات يديروا الفناتي، المبتدئات يديروا الفناتي. ولا لاحظتوا علاش تنقول لكم فاش تنجي نقطع ال col يكونوا هاد الجواي هادو مطويين، ها باش ملي نجي نطوي باش ما نلقاش تفاوت في ال col كيف ما كتلاحظوا، ياك؟ ها نتوما وبشويه عليكم حتى كتساليو. ديروا الفناتي، ديروا tracé، والله يعطيكم الستر. المبتدئات راه كلنا بدينا هكذاك وباقي تنغلطوا لحديتي الان البنات، راه ماشي حنا واو ولا ما كنغلطوش ولا لا، كنشاركوا معكم داكشي اللي كنعرفوه باللي غادي يفيدكم، وراه حتى انا كنستافد منكم في ال groupe. ما يسحبش ليكم واش غنتوما اللي كتستافدوا مني حتى انا كنستافد منكم، وحتى انا كنتعلم من الخبرة، لانه راه كنقولوا راس كينفع راس. صافي. donc هنايا غادي نجي باش نلاقي، وهنايا كناخذ الكسده ديالي ديال الكسده ديالي ديال اليمين هي اللي كنحطها على الكسده اليسريه، الكسده اليمنية هي اللي كنحطها على الكسده اليسريه، والكسده اليمنية هي اللي كيكونوا فيها العوينات بالنسبة les femmes، بالنسبة للعيالات. بالنسبة للرجال كنديروا العكس. البنات الا بغيتو ديروا في داك ال partie اللي طوينه القدام الفيزلين، ديروا ليها الفيزلين راه غادي تكون زوينة وحسن كاع. صافي. انا ما درتش الفيزلين صراحة، ما كنديروش surtout فاش كنكونوا زربانين ومضغوطين بالخدمة. ها نتوما donc دابا هنايا البنات كنلاقي غير الكتاف، ما كندير والو من غير انه كنجي كنبدا في المونتاج ديالي، واول عملية كنديروها في المونتاج هي الكتاف مع الكتاف. سمعوني مزيان وركزوا معايا مزيان. غادي ناخذ جوج المرسوات ديالي ديال الكسوة اللي فيهم ال pli creux مقلوبة، وغادي نجي باش نخدمهم كيف ما كتلاحظوا دابا. ها نتوما كنجي كنخدم حدي ال traçage ديالي. هنايا هبط ب 21 في القدام، وفي اللور غادي نهبط بقل. الا بغيتو ديروا غير 18 سنتيمتر ديروا 18، بغيتو تهبطوا غير ب 10 هبطوا ب 10، ليكم كامل الحرية. قد اللي كتهبطوا قد اللي كتنقصوا من العرض ديال العباية، وقد اللي كتطلعوا قد اللي كتزيدوا توسعوا في العباية. صافي متفاهمين؟ دابا غادي ندوز لل morceau الاخر، نفس العملية غنديرها، ياك؟ هانتوما البنات لاحظوا وسمعوني مزيان. نفس العملية غادي تطبقوها على الكسده ديال اللور، نفس العملية كيف ما قلت لكم. بغيتو تهبطوا ب 21 هبطوا، بغيتو تهبطوا ب 10 سنتيمتر راه بامكانكم تهبطوا غير ب 6 سنتيمتر الا بغيتو الاتساع ديال العباية يكون متسع مزيان. donc هنايا انا ما تراسيتش، وانما كنجيب مسطرة pardon سنتيم كنحدد. هانتوما كنحدد 10 سنتيمتر وكنهبط بها، كنجي تاني كنطوي وكنقاد الكسته ديالي وكنهبط بها. غادي تعاودوا تسمعوني شنو غادي نقول لكم مزيان. حاله بغيتو ال pli creux اللي كاينه في الموديل الخضر، اشنو غديروا؟ غادي تراسيو 6 سنتيمتر، وغادي تراسيوها على الوجه ديال الثوب، وغادي تجيو مخيطين 6 سنتيمتر هابطين بها حتى لتحت. من بعدها غادي ديروا نفس العملية، ما كاينش الفرق البنات. صافي. كاين الفرق غير هنايا خدمناها على اللقفه ديال الثوب، وفي الموديل الخضر خدمناها على الوجه ديال الثوب، هذاك هو الفرق. اما راه نفس الموديل. هنايا خدمنا فقط حتى ل 18 سنتيمتر كيف ما كتلاحظوا، وفي الموديل الخضر خدمناها هابطة. donc هنايا غادي نجي باش غادي نحدد المنتصف ديال ال pli creux ديالي كيف ما كتشوفوا. انا هنايا راني تقلت لكم الفيديو باش منها ندوي على خاطري ومنها تفهموا. داك المنتصف كنجي كنلاقيه مع المنتصف ديال الخدمة ديالي، بحال كنسرح الثوب. ها نتوما كنسرح الثوب وكنجي باش كنخدم، كنجي باش كنخيط عادي. نفس العملية غادي نديرها في الكسده ديال القدام وفي الكسده ديال اللور. ها نتوما هذه هي ال résultat. Voilà، نفس الطريقة غادي نخدم بها الجهة الاخرى. كيف ما قلت لكم كنحدد المنتصف، ما كنخليوش هاد ال morceau هكذا مدلي، لا كنخيطوه كيف ما كتشوفوا. كنحدد المنتصف وكنجيو باش بحال كنعسوه هكذا صافي، وكنجيو كنخيطوه. ها نتوما كيف ما كتشوفوا ال résultat، راه كلشي باين قدامكم وكلشي واضح قدامكم. Voilà صافي، كلشي باين وكلشي واضح. دابا شنو غادي ندير؟ هادي الكسده ديالي ديال القدام غادي نمشي نكمل بها الكسده الاخرى اللي جاية الفوق، ياك؟ لاحظوا غادي نحط الكسده ديالي ديال القدام، غادي نحدد المنتصف، غادي نحدد المنتصف ديال بلاصة العوينات، كنحدد المنتصف ديال البلاصة ديال العوينات، بلاصة ديال العوينات المنتصف ديالها كيف ما كتشوفوا. داك ال morceau اللي طوينه كنحددوا المنتصف ديالو، وكنجي باش كنلاقي المنتصف مع المنتصف ديال الخياطة ديال ال pli creux صافي. البنات كتلاحظوا هاد ال pli creux راه كتكون بزاف في les chemises ديال الرجال، ولكن كتكون هابطة غير بواحد سنتيمتر. من مورها كنجي كنخدم عادي صافي. بنفس الطريقة غادي نخدم الجهة الاخرى، ما كاينش الفرق. واش فهمتوا؟ قولوا حاضر، كلشي يقول حاضر عندي في les commentaires باش نعرفكم واش فهمتوا. هنايا الكسده ديال اللور كنحدد المنتصف ديالها، هنا الكسده ديال اللور ديال الفوق كنحدد المنتصف ديالها، وكنلاقي المنتصف ديال الكسده ديال اللور مع المنتصف تاني ديال ال pli creux ديالي صافي. واخا سرعت هنايا شوية ولكن راه باين. غاديش تفوتني الفرصة بلا ما نشكركم على الدعاوي ديالكم، على التعليق ديالكم، على الحب ديالكم. وما غاديش واحد التعليق قريته البارح صراحة خلاني نقول الله يرحم لكم الوالدين كاملين والله يسهل علينا وعليكم كاملين. واحد التعليق ديال واحد السيدة ما كنعرفها الصراحة، والله ما كنعرفها، ويا ريت لو انها تصيفط ليا في الواتساب ديال البنات خليونا نديروا حمله المليون لهاد البنت لانه كتستحق. شوفوا والله العظيم الا كنخدم معاكم بنيتي. علاش؟ لانه تربينا على النية الحسنة وتربينا على الصدق، فكونوا على يقين انه انا une fois كتصيفط ليا شي وحده شي تعليق ديال انه راه دارت البياسه ديالي وخدمات البياسه ديالي وصدقات لها كيف ما بغاتها وكيف ما شافتها عندي، كنفرح وكيكون هذاك هو المبتغى ديالي. المنبر كنقول لك الله يرحم لك الوالدين والله يرحم لكم الوالدين كاملين. شكرا لكم كاملين وشكرا لانكم قدرتوا المجهودات ديالي، الله يحفظكم وشكرا لكم بزاف بزاف. ديوهاش عليا راني بكايه. Donc البنات هانتوما هنايا قبل ما غادي نمشي للسورجي غادي نجي اول حاجة غادي نديرها هي انه غادي نلاقي الكمام ديالي، يعني غادي نمونطيهم باش نمشي ندير surjet واحد. Donc هنايا ال morceau الفوقاني ديال الكم غادي نلاقيه مع ال morceau التحتاني باش يكمل ليا الكم ديالي. شنو غادي ندير هنايا؟ بلا حسابات، عيني ميزاني المبتدئات ديال الفناتي، غادي ناخذ الراس ديالكم من الجهة الاولى وغادي ناخذ الراس ديالكم من الجهة الثانية الجناب. غادي نبدا ندير les plis وانا عيني ميزاني كنقيس، واللي بغات دير les franges ديرهم صافي. Donc هنايا البلية، هنا كنجي كنعبر شحال من بليه غادي تخصني، كنجي كندير البلية من هاد الجهة وكنمشي كنتيستيها واش غاد تجيني من ديك الجهة الاخرى صافي. انا راني جمعت البليات اللي غادي يجيوني في الجهة الاخرى كيف ما كتشوفوا، والمبتدئات ديال الفناتي ودير البليات عاد باش دير اللي يلاه غادي تخدم صافي. واللي متمكنة وكاينه المعكازه، كاينين شي معكازات عندي في ال groupe كتقول لي راني كنعرف نخدم وما كنخيطش، ناري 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 ناري. donc غنخرج لكم من التليفون. خدموا خدموا الله يرضي عليكم، اللي عندها هاد المهنة في الدم واللي ربي رزقها بهاد المهنة، لانه كل واحد ورزقه. مادام ربي رزقك بهاد المهنة خدميها، لعل وعسى يكون منها خير وتيسير وبركة ان شاء الله يا ربي. مالك مباشرة مشيت درت السورجي، وهنايا غادي نجي باش ندوز الدونتيل. كيف ما شفتوا في الموديل الدونتيل جاني من الجهة ديال الكسده ديال القدام وفي جهة الكمام فقط. donc ها نتوما كنحاول نخدم السورجي نطلعو شوية على الفوق، على الخدمة الفوق. ها نتوما بشوية عليكم. وهنايا في الجهة اللي جا، حيتاش ال pli creux دوبلناها على جوج، والجهة ديال العوينات والصيف دوبلناها على جوج. ها نتوما غادي تجيكم قاصحة واحد شوية، ولكن غتخدموها عندكم تهرسوا البرا. ها نتوما غتشوفوني غادي نبدا نخدم بيديا. هنايا كنخدم بيديا البنات. ها نتوما وصلت لهنا كنخدم بيديا، ما كنبيداليش برجليا، بيديا. ها نتوما لاحظوا بلي كنخدم بيديا واحد جوج خطوات ماشي بزاف باش ما نهرجش البراد، لانه عندي توب على توب على توب على توب، يعني راه غادي تجيني شي كميسه تما. ولكن الا خدمتوها بهذه الطريقة ولا خدمتو بهذا الاسلوب هذا ما غاديش تهرس لكم البرا. وراه فاش كيتصلح وفاش كتخدموا بالطريقة اللي كنخدم بها، راه كيف ما شفتوا الموديل، انا راني كنخدم معكم الموديل وكنبين لكم النتيجة، راه ماشي كنخدم معكم الموديل وكنصور لكم شي تصويره اخرى ولا كناخذ لكم شي تصويره من شي جهة اخرى، لا، نفس الموديل هو اللي كتشوفوه. وانا تعمدت انه هذا الموديل اللي خيطت معكم هو اللي تلبس فاطمة. راه كان بامكاني انه الموديلات اللي خدمنا المتجر الحرمين هما اللي نمونطي لكم، ولكن لا، باش تشوفوا الفرق وتشوفوا فين كان الفرق. الفرق كان في ال métrage ديال الثوب، وتكونوا حاضرين في اي حاجة. وكنعاود نقول لكم راه بعض المرات كنسها ولا كنسى السموحات الا سهيت ولا ما وريتكم شي حاجة عن دون قصد. دابا مباشرة شنو غادي ندير؟ غادي نمشي باش نمونطي الكمام ديالي. donc الكمام ديالي من بعد ما كنسورجي ليهم ديك البلاصة اللي خدمنا هنايا، باقي ما درتش لهم الدونتيل، كنجي باش كنمونطيهم. كنمونطي الكمام كيف ما مولفين كنمونطيهم دائما. المنتصف ديالكم للمبتدئه هنايا كندوي معاها، المنتصف ديالكم مع المنتصف ديال الكتاف، كنشد المنتصف وكنشد الراس ديال التركيز ديالي مع الراس ديالكم ديالي من الجهة ديال الجناب. ماشي كنجي نخدم دار ما هكذا غادي نلقى جهة مفوته ليا على جهة، لا، كنشد وكنخدم وكندور مع التركيز ديالي. من الجهة الاخرى كنخدم نفس الطريقة. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه الا جيت نخدم التركيز مع لكم نيشان هكذا بلا ما نبدا ندور معاه وبلا ما نبدا هذا، غادي نلقى بلي جهة كبيرة على جهة، ولكن لا، خاصني نخدم وانا كنقيس كيف ما كتلاحظوا معايا. هانتوما بشوية عليكم هنا، ما سرعتش لكم الفيديو باش تشوفوا مزيان، surtout للمبتدئات، حيت كاينين شي مبتدئات كيقولوا لي راكي ما كتخدميش معنا ال système ديال المبتدئات. ها نتوما كيف ما كتلاحظوا دابا مباشرة غادي نمشي ندوز السورجي وندوز الدونتيل. ها نتوما هنايا الدونتيل، الريوصه ديال الدونتيل كيف ما كتلاحظوا خاصهم يجيوني لتحت، وكنجي كنخدم فوق الخياطة باش ما تبانش ليا الخياطة. وشوية عليكم، يلا. نورها دابا مباشرة كنجي كنمونطي الجناب من راس الكم ديالي حتى الهبطه ديالي. هانتوما كنمونطيو بشوية عليا، ما كنزرب فين ما غادا فين حتى نكمل البياسه ديالي. هانتوما كنحاول نلاقي باش ما يجيونيش مفاوتين، كنحاول نلاقي الدونتيل مع الدونتيل صافي، وكنتم هابطة بالخياطه ديالي والتراكس مع التراكزه البنات نشدوهم كيف ما كتشوفوا. هانتوما نقول لكم تسناو الفيديو ديال العبايات اللي طلبتوا مني واللي شاركت معكم الفيديو من طقطق حتى السلام عليكم. هو راه في المونتاج، هو راه في الخدمة ان شاء الله تعالى، باش اللي فراسها دير هاد ال domaine مرحبا بها. راه الحوانت متصافه والارزاق مختلفة كيف ما تنقولوا، وكيف ما كنقول لكم راه ربي كل واحد دار له المهنة اللي كتواتيه. انا ما يمكنش ندير شي حاجة من غير هاد المهنة هادي. donc اللي عندها في الدم هاد الخياطة تعرف باللي راه ربي هاد المهنة هي اللي عطاها في رزقها. donc كل وحده والمهنه ديالها. انا من مور الباك ماما ما كانتش باغياني ندير الخياطة، وانا باغية ندير الخياطة. ما كنشوفش راسي من غير ال domaine ديال الخياطة. واش فهمتوا؟ donc راه كل واحد وربي فين كيزيد ليه رزقه وربي فين عاطي ليه رزقه. الا شفتي راسك عندك ميول للخياطه، غا قولي بسم الله وتوكلي على الله، وشوية ديال الصبر، بزاف ديال الصبر، وربي راه ربي كيعوض لك. كل ما صبرتي في ال domaine كل ما ربي كيعوض لك شي نهار، كونوا على يقين. هنا البنات مشيت درت السورجي الجناب ديال البياسه ديالي كلها، ودابا غادي نجي لاستيك كيف ما كتشوفوا. كناخذ لاستيك ديالي العريض، اللي بغات دير رقيق دير رقيق، غادي تخدميه بنفس هاد الطريقة. غير هو فاش كنجيو نديرو لاستيك ولا كنعبروا الذرة ديال يدينا، ما كنجيوش نقجو لاستيك كنقجوه في يدينا، لا، لانه حنا غرضنا بالبياسه هي اللي تقج لينا، ماشي نكرزو على يدينا. هانتوما كنحطوا لاستيك كيف ما كتلاحظوا، كنحطوه كنخدموه على الراس ديال فين خدمنا، ولكن كنزيدو ب1.5 كيف ما كتشوفوا، كنزيدو ب1.5 عاد باش كنحطو لاستيك. هانتوما كنخدمو عادي، كنخدمو على الجناب، وهاد الطريقة كتجي سهلة وزوينه. كنمشي للجهة الاخرى، كندير بحال لابسه دبليج، دايرة دبليج من لاستيك. هانتوما وكنعاود نخيط، وخاص لاستيك يجيني منطابق مع خوه من الجهة الاخرى، ما يجينيش مفاوت. des fois كيجيني مفاوت، انا نيت براسي وكنحلو وكنعاود نخدمو، ما خاصوش يجيك مفاوت. هانتي انا هنايا خدامه معكم شوية، من مورها كنخرج هذا، كنقلب. لاحظوا غا بشوية عليكم، هنا راني بطأت معكم الفيديو بزاف كاع، غادي غا بشوية عليكم، راه ساهل ما يجيكم الصعيب. كنتنيو ديك الثنية ديال 1.5 ولا 1 اللي خلينا من ال départ، المبتدئات ديال الفناتي. انتي كنحل هنايا الخدمة، كنتني المبتدئات ديال الفناتي. الله يعطيك الستر الا كنتي مبتدئة، راه انا حيتاش خدامه ومتابعة بالخدمة ومتابعة بحبكم، وكطالبوني بموديلات دغيا كنزرب هكذا. ولكن المبتدئات ديال الفناتي، اللي اول مرة تخدم ديال الفناتي، الله يعطيها السر. وان شاء الله راه كلنا بدينا من ال zéro، وباقي الحمد لله كنتعلموا، باقي الحمد لله غا بادين. الا كنتو نتوما في المبتدئه باديه من ال zéro، راه انا يلاه درجه وحده صافي. donc نحاولوا نعرفوا بلي راه كلشي بدا من ال zéro، نحاولوا نفهموها، نحاولوا نفهموا بلي راه بشوية بشوية ونقطة بنقطة حتى كيحمل الواد كيف ما كنقولوا. وراه حتى انا راني بحالي بحالكم البنات، راه بحالي بحالكم، ما زايدة عليا حتى شي حاجه، ما ناقصه عليا الحمد لله حتى شي حاجه. خدامه بداكشي اللي قسم الله، وكنشارك معكم داكشي اللي قسم الله، والحمد لله والشكر لله والنعمة بالله. كيف ما كنقول لكم، وانا انسانه بسيطة جدا بحالي بحالكم، وماشي استاذه، انا واحد انسانه اللي كنشارك معكم داكشي اللي قريت. من مور الباك درت la couture، من مورها درت التصميم ديال الازياء، وداكشي اللي شديت من الوالدة ديالي، وداكشي ديال les stages اللي كنت درت، والاحتكاك مع ال client، والاحتكاك ديال الناس. des fois كتلاقاي مع ناس زوينين، des fois كتلاقاي مع ناس خايبين، و des fois ومنهم كنتعلموا. من هاد ال bagage كنحاول نوريكم واحد شوية صافي باش نكونوا فاهمين البنات. وانا راه بسبب هذا درت في la fac، درت في la fac السوسيولوجيا، باش هكذا نتعلم ونحاول نعرف انه في هذا ال domaine ديالنا، كتصادفي مع جميع الاشكال وجميع العقليات. D'accord. Donc هذا ما كان. Voilà دابا غادي نجي باش غادي نشارك معكم هاد l'étiquette هادي اللي كتكون واللي كتخلي البياسات ديالك واحد القيمة. الا ما درتيش هاد l'étiquette هادي وحطيتي البياسه ديالك مثلا تباع، ولا بغيتي ديري مشروع، مثلا بغيتي ديري واحد مثلا واحد stock ديال الجملة ولا هذا، خاصك تحدي les tailles، مثلا ال taille ديال ال XL، مثلا ال taille ديال ال double XL، 3 XL. Donc هنايا خدامه كيف ما قلت لكم بال L وال XL، غادي ندير 44 صافي. كنقطع كيف ما كتشوفوا وكنجمع. كناخد جوج ديال les morceaux ديالي، اللي كنت قطعت. الا عندكم morceau طويل ديروه طويل، ما عندكمش راه جوج مورسوات لا حرج، المهم هما يكونوا مقادين. Donc دابا ها نتوما المنتصف ديال ال col اللوراني، ها نتوما كتلاحظوا المنتصف ديالو مع المنتصف ديال الخدمة اللي خدمنا في ال morceau ديالنا كيف ما كتشوفوا. وكنجي باش كنخدم، هاني كنحاول نوضح لكم الصورة اكثر. كنجي باش كنخدم مع الدورة ديال ال col ديالي. البنات غادي ما غادي بغيت نقول لكم فكروني، غادي نخدم معكم نفس هاد ال col في الحصة الجاية ولا في الفيديو الجاي ان شاء الله، ولكن غادي يجي واقف، كيف ما جاي في الفيديو اولا في الموديل اللي كنتو شفتو في اللبسه الخضراء. غا فكروني ولا انا نفكر راسي صافي، لما الا نسيت فكروني سواء في les commentaires ولا سواء في ال groupe عندي ولا الانستغرام. المهم فيما فكرتوني الا نسيت راني كنسى راني واحد مولاتي الزهايمر من داك الرفيع صافي. كنمشي من الجهة الاخرى كنخدم نفس الطريقة، الدورة ديال هذا ديال ال col ديالي. ايوا شوفوا قبل ما غادي نكمل الدورة غادي نجي باش خاص الخدمة ديالي تكون finie، نفس البلاصة اللي خيطت فيها في الجهة الاخرى خاصني نخرج بها في هذه الجهة صافي كيف ما كتلاحظوا. صافي هذا مكان، وكنقطع كنعاود نفيريفي نقاد نشوف واش جاييني مقادين، وكنمشي كنقطع كنخلي 1 سنتيم حتى سنتيم ونص حتى لجوج كاع. من بعد كندير ال crantage لل col، كنكرانتي مزيان ال col البنات. كنقطع الخيوطه الا بانوا ليا، ومن مورها هانتوما لاحظوا بلي كنجي كنطوي الطويه، هانتوما كنطوي الطويه الثانية، وكنجي باش كنهبط الطويه على ال col ديالي. وانا صراحة هكذا كيعجبني la garniture، وهكذا كيعجبني التبطين، كيعجبني هكذا زوين حسن. حتى في العبايات كنقول البنات اللي خدامين معايا des fois كنلقاهم دايرين ليا التبطين الكبير اللي خدمت معكم في واحد الفيديو، ولكن انا صراحة ما كيعجبنيش بزاف. des fois كتلقاوه عندي في les pièces عندي في المحل، و des fois كنقول لهم هاد ال col هذا كيجي زوين، سواء كان دائري سواء كان carré، سواء كيجي زوين هكذا، كيجي fini اكثر، كيجي مفيني اكثر. صافي كنمشي مع الدورة ديالي. فاش كنوصل للمنتصف ديال الباندا ديالي اولا المنتصف ديال ال col، كيف ما غادي تلاحظوا غادي ناخذ la taille ديالي. هانتوما انا غادي نقرب لكم مزيان، كنعاود نقرب، كنحطها هكذا وكنمشي بالخياطه ديالي وبشويه عليكم. المبتدئات يديروا الفناتي، راكي تقدري واخا تكوني مبتدئة تطلعي pièce من داك الشر فيه، الا كنتي حابة الخياطة اولا تحبيها من داك الشر فيه، تحبيها ديال بصح، الحب ديال الحب. ديري الفناتي وبشويه عليك وطيحي les pièces ديالك، وطيحي les pièces ديالك من داك الشي رفيع وتبيعيهم. والله يسهل علينا وعليكم يا ربي يا ربي. راه ربي اللي كيسهل البنات، ربي اللي كيسهل، مع انه كنلقاو صعوبات كثيرة، ولكن راه يوما ما كيكون الفرج، وكيكون الفرج من عند الله سبحانه وتعالى كبير جدا. فراه كلنا كنتسناو الفرج من عند الله، كلنا بدون استثناء. انا راني بحالي بحالكم، حتى انا كنتسنى الفرج من عند الله سبحانه وتعالى. والله يفرج علينا وعليكم، والله يفرحنا ويفرحكم جميعا جميعا جميعا. صافي ها هي دي بياسنا كيف ما كتشوفوا. اجي غادي نوريكم واحد القضية. حليمة واحد المتتبعه اللي كانت معايا من ال départ. شوفي يا حليمة، الا مشيتي ودرتي هذا الموديل هذا وهاد ال pli creux اللي شفتي معايا في الموديل ما جاتكش هابطة، ها هي مناش. فاش كنساليو الموديل ديالنا كنمشيو كنقلبوا الغرزه ديالنا، الغرزه 5، كنقلبوا الموديل ديالنا. ها نتوما الغرزه 5، كنقلبوا الموديل ديالنا، كنجيو كنطويوه. الحاشية ديال الجناب كتكون مع الحاشية ديال الجناب، المبتدئه تسطر حتى لتحت، وكنجيو كنهبطوا بالغرزه 5 حتى لتحت قبل ما نديوها للمصلوح، لانه المصلوح ما غاديش يضرب لكم مع ال pli creux يهبطها لكم حتى لتحت. المصلوح غادي يجي غادي يبريسي لكم داكشي اللي خيطو. donc انا اشنو كندير، كنمشي بالغرزه 5 حتى لتحت كيف ما كتلاحظوا. ها نتوما بشوية عليا هنايا، راني بشوية عليا، فهمتوني بعدا باش هبط بال pli creux. ديك ال pli creux اللي قلت لكم حديتها 21، فاش كنسالي البياسه ديالي كنفضي منها، كنسالي كنقلبها، كنجي كندير الغرزه 5 وكنهبطها حتى لتحت. واضحة ياك؟ باش ما تقولوش ليا منين جات واش شنو درتي لينا تاني. من بعدها كنعسها تاني من التحت، ها هي كنعسها من التحت. ها نتوما، ها نتوما هنايا راه كيف ما شفتوا راني بدلت الصباط، حيتاش مشيت خدمت بياسه اخرى وجيت هنايا باش نوريكم هاد العملية هادي. صافي راكم شفتوها نتوما، راه في الصباط ديال الحديد كيجي صعيب تخدمي ال danse، surtout الا كان على 4. donc غير بشوية عليكم وخدموا بصباط ديال البلاستيك، الداني تخدم بصباط ديال البلاستيك. ها نتوما دابا من جوج جوايه كنديروا هاد القضية هادي، من جوج جوايه. من مور ما كتصلح البياسه ديالنا وكتفينا لينا، كنجي باش كنحيد هذيك الخياطة ديال الغرزه 5، كنجي كنحيدها. صافي شي علاش كيبقى عندي traçage متراسي من الفوق حتى لتحت، حيتاش المصلوح كيمشي كيورك ليا عليها من الفوق حتى لتحت. الا ما تراسيتش من الفوق حتى لتحت ما غاديش تراسا ليا، غتجيني ال pli creux فقط جهة ال pli creux بشوية هابطة غير حتى لتحت. انا بغيتها تراسا ليا من الفوق حتى لتحت. صافي فاهمين البنات؟ donc البنات شكرا لكم، كنعاود نقول لكم الله يعطيكم الستر على حبكم، على تعاليقكم. واخا نشكركم حتى نعيا، راه قلبي عامر ب les sentiments ليكم وبالحب ديالو ليكم. راني كنحس براسي بحال كنعرفكم، وحتى في ال groupe سبحان الله العظيم داخلين عندي سيدات اللي كيتعاملوا معايا بحال اختهم، وكنتعامل معاهم وكيقدروا ظروفي وكنقدر ظروفهم. فشكرا لكم بزاف بزاف، والله يسهل علينا وعليكم، والله يسهل على جميع السيدات فين ما كانوا حتى الرجال الله يسهل عليكم والله يسهل علينا حتى حنايا، لانه المراة كتكمل الراجل والراجل كيكمل المراة في هذا الزمان هذا، لانه الا ما كانش التعاون راه ما كاين والو، surtout في هذا الزمان اللي كنعيشوا فيه دابا. voilà هادشي اللي بغيت نقول لكم وشكرا لكم. donc هنايا من مور ما كنحيد الغرزه ديالي الخياطة كيف ما كتلاحظوا كتهبط ليا الغرزه ديالي ولا الخياطة ديالي نيشان حتى لتحت، وهذا مكان.